السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة ديانة الاخشاب. كما كنوعدكم دائما بالمواضيع الجديدة بالدعم ديالكم. شوف بك نلاحظ ان النشاط طالع والدعم ديالكم، كديروا لنا قلب، كديروا لنا j'aime، ديروا لنا تعليق، كتشاركونا الموضوع. اللي عنده شي سؤال، اللي عنده شي حاجة في نفس الموضوع اللي رانا نهضروا فيه، ان شاء الله الصنعة دي تزيد لقدام بهاد التشجيعات ديالكم، وحتى انا كنستافد وكلشي كيستافد. الاخوان، الموضوع ديالنا ديال اليوم هو كيفاش علاش المشكل كاين في الطوابل المدورين. دائما كتلقاو في الطبالي ديال الشيشة ولا الطبالي المدورين كتلقى فيهم المشاكل. اغلبية ديال الناس التجار اللي كاينين في اوروبا كلهم ما ولاوش يخدموا هادو. علاش ما ولاوش يخدموا هادو؟ لان تما عندهم القانون مزير، يعني الا مشيت طلعت شي حاجة وبعتها تما انك راه غادي يشدوا فيك، ما غاديش يطلقوك. علاش ولاو كلهم درك ولاو كيديروا واخا يدير لك مدورة من الفوق يدير لك مربعه من التحت، وهذيك ما كيديرهاش، يدير لك هادوك نتاع العاديين. علاش؟ باش يتفادى المشاكل، باش ما يوصلش راسو لشي مشكل كبير. الاخوان، الحل ديال هادو ساهل، هو انك اعطيهم الوقت، عطيهم 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور. بحال مثلا عند النجار يجلسوا 3 شهور، 4 شهور، شهر يجلسوا عند النقاش. شحال ما طول بحال هاد المسائل هادو، شحال ما طولوا شحال ما كانوا مزيان. الاخوان، بحال مثلا انا هذا هو ال service اللي ماشي عليه، والحمد لله واخا نتلاقى بعض المرات المشاكل كنطلع شي حاجة قليله. بحال مثلا نعطيكم هادو، انا وقع لي ذاك المشكل، مثلا انك وقع لك واحد المشكل وغير تصلحو ساهل، ما عندك حتى شي مشكل. انا نعطيك كيفاش غادي تصلحو. كتجيب، شوف، كتجيب mastic cellulosique، mastic cellulosique كتحركو في ال palette حتى كيقسح، يعني حتى كيقسح كيولي شاد راسو صافي. كتبع هاهم، شوف، كتبع فين كتلاقيت هذاك المشكل، البلاصة كاع اللي لقيت فيها هذاك المشكل تبعها. ها انتم شوف البلاصة كاع فين تلقى المشكل تبعها وروتوشيها بالماء، يعني شد الكارطه 400 والماء صافي، عاود المشكل ديالك غادي تصلحاهم. انا هادو كلشي صلحتهم فين ما بان لي شي défaut، لان شوف راه مشحال ما كانت ال finition طالعه مشحال ما ان ال défaut في الساع كيبان، يعني غير واحد الثقبه اي صغيرة تبقى تبان لك، ولكن بين يكون كلشي مجلخ وكذا ما يبقاوش يبانوا كاع défaut. كيما نقولوا الكبيرة تطيح الصغيره، يعني صافي هذيك الكبيرة اللي راها تما défaut كبير ما يبقاوش يبانوا لك كاع دوك الصغار، صافي كتسني عليها يعني بال départ كتقول له هذه صافي لا. ولكن ملي كتشوف شي حاجة نقية كتبقى تبرقق، ها هو الدور الدور حتى باش ما تلقى حتى شي حاجه. فهمتوا الاخوان؟ ولكن هذه هي النصيحة اللي نعطيكم، اللي بغى يدير يضرب بال mastic cellulosique، ولكن اللي ننصحكم انكم بين تخدموا بال vernis، خدموا بال vernis ال HS. بحال مثلا انا ما عنديش المشكل نضرب ال vernis ال HS، يعني درك ندير روتوشيهم ونضرب لهم ال DB ونعاود لهم الكحله ونضرب لهم ال brillant، وغادي نصور لكم شي حاجة تضرب القلب. اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله في موضوع جديد ونصائح جديده. يلا بالدعم ديالكم ان شاء الله نزيدوا لقدام كما كتفرحوني، يجعل ربي يفرحكم ان شاء الله في هذه العواشر. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ايوا.